تحضيرات لواحد الخرجه عائليه، جيت نشارك معكم شنو حضرت فيها. هنايا صايبت ال galette جوج اشكال، galette على شكل cookies و galette عادي معمر بالشوكولا فايت اللي حضرته معاكم. صايبت غريبة ديال الكوك والفينو، حتى هي درت لكم ليها فيديو خاص باش اللي بغات تصايبها تلقى المقادير مقادين. وحليوه حتى هي ديال الكوك كتجي زوينة مع الكا، ما شاركتهاش معاكم، مرة اخرى ان شاء الله. صايبنا كروسطاطا، درنا شي حاجة هكا ومشينا عند العائلة العروبيه، دوزنا نهار زوين الصراحه، ما سخيناش نجيو ولكن الظروف. هنايا الكاليطه البنات نفس المقادير اللي كندير معاكم، جوج بيضات كاملين وبياض بيضة، الصفار كنحتفظوا به، كاس سنيده، كاس زيت، sachet ديال ال vanille، قبيصه ديال الملح. كنجمعوا بدقيق جوج زلايف وتقريبا ربع مع جوج خمارات. قسمت العجينة على جوج، عجينه خليتها عادية وعجينه زدت فيها حبوب شوكولاته، درتها على شكل كوكيز. دخلت دوك حبوب الشوكولاتة مزيان في العجينه، درت كويرات حطيتهم في اللاطه. ملي بغيت ندخلها للفران دهنتها باصفر البيض. والعجينه الاخرى درتها galette عادي معمر بالشوكولا فايت لي تا هو درتو معاكم، دهنتها حتى هي بصفار البيض ورشيتها بالكوك ودخلتها حتى هي طيب. جاو زوينين صراحه، جاو غزالين لا في المذاق لا في المنظر. ديك غريبة اللي شاركت معاكم حتى هي ديال الكوك جات معلكه ما تشبعوش منها. والغريبة الاخرى ما شاركتهاش معاكم حتى هي كتجي زوينة خطيرة حتى هي الصراحة. مهم مشينا شنا العائلة، بدلنا الجو، ما سخيناش نجيو الصراحة. الجو تما كان زوين واخا الصهد، ولكن الجو زوين، والواحد فاش يمشي عند العائلة سلسلة الرحم كيحس واحد الاحساس زوين وكيبدل الجو، كتشوفي الوجوه واخا شحال من واحد مات الله يرحمه، اللي لقيناهم باقين في الحياة شفناهم. ونتمنى الفيديو يعجبكم ويكون خفيف ظريف عليكم وبصحه والراحة.